زيد الأخبار كانت. تبغون هنا ما الكراك موقف؟ هي مرة هاي مكان وقف. اسمع مو الدار على طول؟ ايوه. ايه وقت الترتيب بس وجود الاحساس ها؟ كذا؟ for him يعني ها؟ We are his customer now. 1 2 3 4 5 6 customers. طيب 6 to leave, 1 will come. اروح انا؟ روح. جدا جدا. طب يا شباب كله موجود؟ كله يا سلام. الشيرة الوحيدة سبحان الله تكتب في كل مكان شيرة اللوز. محمد كله لوز. الله يسترك سعيدين. حلو. شو هذا؟ باركن هنا؟ هذا شو باركينج؟ عادي باركن. شو ما ادري مخطط ما ادري شو. قسم بالله. ادرد الله انا الحين معتمد عليك. يلا روح قدام شوي. لو خليتنا نروح قاعد يجفه. يلا ريوس سر سكان كامل. روح ايوه قام ايوه هذا المشي هذه. بس خلينا شوي قدم لقدام اعطري شوي قدام. اوكي خلاص. كيف تنزل ايش فيك؟ تو كذا. تعجبني مرة اشوف الحين بشكل رسمي. الحين نعم يا مان.
هذا اليمين ولا اللي هذا اليمين؟ زين كنت توقف الاشاره. وقفت؟ لا ما حد وقف. ماشي رجال تخالف اشاره حمراء ولا يوقف. سوف صالح يصور. بعدين في تشوفون منظركم من وراء 2-3 عجيب. في طبعا نباله فيها لفه لليسار الحين، اتوقع يسار وعقب يمين. يا مرحبا يا مرحبا يا جماعه يا جماعه حاولوا ابو صالح. انا ما ابغي بترول، يمكن عمر بس صح؟ بس عمر اللي يبغى يروح. انت شو الوضع عندك؟ عمر ما يدري اشر له والله ما ادري السالفه. عمر سمعت بترول اوكي. عم بترول سمعت ذا. اما الصبح نزقر عليك. لا والله مستمع جيد، قلت والله مستمع جيد. شو هيك؟ شباب اللي مستعجل يدوس. اللي مستعجل على الخط هذاك ويدعس الله يحفظه. وبالكم ديسبلينس شويه في الجروب رايدنج. اسمع ابو محمد اسمع.